ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون بسم الله الرحمن الرحيم ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عوذ بربي وربكم أن ترجمون وإني عوذ بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تعتزلوا فلا يعتزلون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين ولقد نجينا بني إسرائيل من المعاد العليم ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين
मद्दे मुत्तसिल होगा। मद्दे मुत्तसिल होगा। क्यों? हरफ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलिमा ही है। इसराइल मद का कौन सा कायदा होगा? मद्दे मुत्तसिल होगा। मीम, अच्छा मीम का मखरज। मीम का मखरज दोनों होठी का खुशी का हिस्सा। आइन का मखरज। आइन का मखरज वस्त हलक यानी हलक व दरमियानी हिस्सा। जाइए हकम हजरात, ये पर्ची ले जा बेटा। हकम हजरात जो हैं बयान व खिताबत के ज़ुमरे में जो रहेंगे वो अपनी